السلام عليكم إخواني أخواتي الأعزاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة، مرحبا بكم في قصة جديدة وجريمة جديدة. الجريمة ديال اليوم من أعقد ومن أخطر الجرائم اللي وقعت في واحد الوقت في المغرب. نتمنى أنها تنول الإعجاب ديالكم، والسرد ديال الأحداث ديالها والأطوار ديالها يكون على ما يرام. نبداو على بركة الله، بسم الله. هذا واحد السيد سميتو عبد الله، وعنده الأخ ديالو سميتو السي محمد، شادين واحد البلاد تقريبا واحد ال village ديالهم كامل. كان باهم عنده الملاكات وكان هادي وكان لاباس عليهم وبخير. ناض باهم منين مات، هاد جوج ديال ولادو عبد الله والسي محمد ورثو. كانوا عندهم خوتهم وديك الشيء، ولين ماتوا، كاين اللي مات صغير، كاين اللي قبل ما يتزوج مات. المهم بقاو هما بجوج فرقوا ديك الشيء. خير الله، هذاك عبد الله عنده تقريبا شي 10 ديال النفوس، ومجوج وجالس في راسو في العروبية، وعنده البقر ديالو، عنده الغنم ديالو، عنده الماعز ديالو، مقابل الفلاحة، ما خصو حتى خير، كلشي مزيان. والسي محمد حتى هو كذلك، حتى هو عنده الفلاحة ديالو، عنده الكسيبه ديالو، عنده الارض ديالو، عنده المسائل، ما خصهم حتى شي خير. غير هو السي محمد عنده الولاد حتى هو، لاني هو السي محمد مجوج جوج عيالات، مجوج المراة اللي في البادية مخليها تما كاين، وواحد الوقيته كان هبط للمدينة وشرا واحد الدار وتزوج التزويجه الثانية. هاد التزويجة الثانية عنده معاها جوج ديال الولاد، عنده الولد الكبير والولد الصغير. هاد عبد الله هذا الوقيته اللي كان عايش تما، اللي عايش في البلاد ديالو مقابل هادي مقابل هادي، من غير هاد الشيء كامل اللي عنده، كان تيدير واحد التجارة من العام للعام. كان الوقيته اللي تيوصل العيد الكبير تيهبط تيجيب الغنم من خنيفره وتيهبطها يبيعها في المدينة. عاد من تيهبطها يبيعها في المدينة، انا غادي نجي نقول لكم عاد من تيهبطها يبيعها في المدينة. هو عبد الله من ضمن ديك الوليدات اللي عنده واحد البنيته تتقرا في الاعدادي. هاد البنيته اللي تتقرا في الاعدادي، هو اصلا وصلت الاعدادي، والاعدادي اصلا بعيد عليها في واحد ال village بعيد وما فيش الثانوي اصلا، يعني الاعدادي وفي village بعيد، حساك الثانوي ما كاينش تما. والبنت تتقرا مزيان، عنده ذكية وتتقرا مزيان، وحتى هو باغيها تزيد في القراية ديالها. هنا شنو غادي يقرر السي عبد الله؟ غادي يقرر بان بنته تهبط تكمل قرايتها في الثانوي في المدينة. هنا في نظريتكم نتوما شكون غادي يبان ليه؟ غادي يبان ليه الاخ ديالو السي محمد. عيط ليه، جلس هو وياه، تشاور معاه، قال له ودي راه البنت بغيتها تكمل قرايتها، وراك عارف المشكل ديال الثانوي ما عندناش هنا، واش ممكن اخويا نهبطها عندكم تما للدار في المدينة وتجلس مع ولادك ومع مرتك وتقرا وهادي. هذاك السي محمد قال لي الله ودي اخويا، على راسي وعيني، ما كاين حتى شي مشكل، هذيك بنتي وهذوك خوتها ومرتي هذه تعاملها بحال بنتها وما كاين حتى شي مشكل، مرحبا والف مرحبا. السي محمد كيف ما قلنا عنده جوج د الاولاد، عنده الولد الكبير وعنده الولد الصغير. الولد الكبير في واحد الوقيته كان مسك عليه الله وكان داير التجارة وكان بخير وعلى خير، ولكن رفقت من ولد تورث الباله، تعاطى مع شي وحدين وبدا تيقمر ولا فلوسو تيخسرهم في القمار، من هنا من هنا من هنا، تضيع كل شيء، ولا حاضي غير القمر، النصب، غير التفليه، ما تيدير حتى شي حاجة، ما تيجيب الباه والو. المهم مشى هباء المنشور هذيك الدري الكبير. والولد الصغير عنده سمسار، سمسار ولكن ماشي سمسار عادي، سمسار في المدينة كلمته مسموعة، عنده الولد الله يعمرها دار، مربي احسن تربيه، معروف تما كاين عنده القيمة ديالو وسط المدينة، وسط البلاد تما كاين اللي بغى شي حاجة يجي لعنده، اللي بغى يشري ارض يجي لعنده، اللي بغى يشري دار يجي لعنده، اللي بغى يبيع طوموبيل يجي لعنده. المهم داير قيمته، هو اللي هاز باه راسو في ديك المدينة، هو اللي نقولوا soi-disant هاز به في ديك المدينة. اما الولد الكبير والو. هنايا رجعوا لعبد الله الوقيته اللي تيمشي يدير الحولي من العام للعام في المدينة. عاد من تيمشي عند خوه، لان خوه عنده الدار في المدينة، وهذيك الدار ديال المراة الثانية اللي في المدينة عنده فيها كراج لتحت، كراج كبير، وعنده الدار اللي ساكن فيها هو وولادو ومرتو، جوج ولادو فوق منا. هذاك الكراج ها عبد الله ملي تيوصل العيد تيهبط الحولي عند خوه، الكراج كبير، تيجلس تما تيبيع ويشري حتى تيقولوا غدا العيد، تيقولوا غدا العيد، تيسد كراج، السلام عليكم السلام، عيد مبارك سعيد خويا، الله يعاون الله يعاون، وتيرجع بحالته للبلاد. هذاك الكراج كيفاش داير؟ كراج كبير ومقسوم على جوج، النص فيه البيطون والنص باقي فيه التراب. هذاك النص اللي باقي فيه التراب، هذاك ولدو السمسار كنهضر مع باه، قال ليه شوف ابا، دابا انايا الحمد لله بخير وهادي وهادي، بغا يردو بحال une agence صغيرة ديال تسمسارت، لان ولدو تبارك الله واعر تما في المدينة وكلمته مسموعة وعنده النفوذ والسمسار ديال المعقول، وبغى يدير هذيك البلاصة بحال l'agence، بغى يصوبو ويقادو على اساس انه يدير agence ديال السمسار، يعني في المستقبل. با الوقيته اللي هضر معاه ولدو قال ليه شوف ولدي، ما كاينش اللي تخسر لك خاطرك، نهار تنوي وهادي سير توكل على الله بلا ما تجي تشاور معايا ما حتى شي حاجة، قاد صلح المسائل ديالك، دير فيترينا، دير الكراج، دير هادي، قاد امورك والله يعاون الله يعاون الله يسهل عليك ولدي، ما يزيدك الخير والاحسان. نخليو هادشي كامل، رانا نرجعو للسجن. واحد خينا مضروب ب20 عام، وهاد 20 عام مضروب بها على جريمة قتل. هو تيقول لهم انا ما قتلتش، تحكم ب20 عام وتضرب ب20 عام، وباقي وسط الحبس يقول لهم انا ما درتش، وكلت عليهم الله انا ما درتش، انا ما قتلت، ما فعلت، ما والو والو، ما بغاش، انا ما درتش، انا بريء، انا بريء، انا بريء. وهاد النهار تعيط ليه محكمة النقد. اخواني اخواتي الاعزاء، اسمعوا لي مزيان القصة. محكمة النقد وقتاش تتعيط لواحد في الحبس؟ تتعيط ليه الى القضية فيها شي حكم خصو يتعاد، ولا كان شي مستجد اللي خصو يتطلق السراح ديال داك السيد، ولا المهم كاينه شي نتيجة ماشي من النتائج اللي خصها تكون دارت، ومحكمه النقد هي اللي تتعيط وهي اللي متكلفه وهي اللي تتعيط لهداك السيد اللي مضروب بالحبس. رجعوا عبد الله والسي محمد، اتفقوا على اساس انهم يهبطوا البنيته ديال عبد الله، يهبطوها للدار. هبط عبد الله وبنته ومع خو السي محمد، هبطوا للمدينة، انستالاو البنت، جمع خوتو، جمع الولاد هو بجوج، جمع مرتو، قال لهم ها هي بنت خويا، هذه راه بحال اختكم، هذه تقرا هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وانت هذه ديريها بحال بنتك، وحتى شي حاجة راه تعاونك، وهذه راه ديالنا الحمد لله، زيدنا في دقيقنا، ما كاينش اللي يخسر ليها، راه بحال اختكم، وانا راه بحال بنتي، وانت راه بحال بنتك. هذاك الشيء اللي كان، البنت بقات تتقرا تما، كاين الثانوي ديالها وكل شيء على ما يرام. البنت بقات تتقرا غادا مزيان في القراية ديالها، فاتت الثانوي، طلعت الجامعة، حتى قربت تسالي الجامعة. قربت تسالي الجامعة، جا واحد خينا هضر معاها على اساس انه يتزوج بها. قالت ليه ودي انا راه ماشي بنت هنا، انا راه والديا ما كاينينش هنا، وانا راه بنت البادية، والديا في البادية. قال لها ماشي مشكل، فين ما كانوا نمشيو لعندهم، ما عليناش. عطاتو ها السمية ديال باها، الكنية، ها البادية فين كاينين، ها البلاصة بالضبط فين كاينين، طا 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 طا. هذاك الدري هز مو وباه وهز راسو ولحقوا البادية عند بات البنت، عند عبد الله. السلام عليكم السلام، طالبين وراغبين، بغاو يدويو في السيدة، واش السيدة بغات لي، واش البنت بغات ليكم؟ قال لي سيدي راه بغات، راه هي اللي عطاتنا النمرة التليفون، وهي اللي عطاتنا البلاصة فين ونتايا وكل شيء، راه داكشي علاش جينا. قال لهم اسيدي الا بغات الله يسهل الامور، الله يعاون الله يعاون الله يجي، انا ما نزيدكم الخير والاحسان، مادام هي اللي باغا الله يجازيكم بخير، الله يسهل الامور. هنايا الولد ديال السي محمد هذاك السمسار ساق الخبار بطريقة او باخرى، ساق الخبار بان البنت اللي تيحسبوها بحال اختهم وهادي وعايشة معاهم وداك الشيء، هضروا فيها الناس وهادي وهادي، ما عجبوش الحال، ما عجبوش الحال. طلع عند عمو، طلع عند عمو عبد الله. السلام عليكم السلام، واش هادشي عمي درتي، مالك ياك لاباس، وانت بغيتي تزوجوا البنت بلا خبارنا، وهضر فيها السيد وهادي وحشومه عليك، وانا عارفني ولد المدينة، وعارفني انايا تبارك الله عندي النفوذ وعندي الكلمة وكلمتي مسموعة ونعرف الناس، ونسولوا بعدا على السيد شكون هو وهادي، وهادشي اللي درتي راه ما تيدارش وبلا خبرنا وهادي، والبنت تحسبوها بحال ختنا. المهم بقى عليه من لهنا من لهنا من لهيه. قال لي وانا تنعرف الناس ونسولو الناس على السيد والاصل ديالو واش يصلح ولا ما يصلحش هادي. قال لي شوف ولد خويا، انت دابا ما قلتي كلام العيب، انا سيدي غلطت، المسامح كريم، هادي ما تعاودش، حنا ما عاطينش هاد البنت، سير يلاه سير سول لينا، سير سول لينا على هاد الدري هذا واش يصلح ولا ما يصلحش وهادي. هذاك الشيء اللي كان. مشى ولد السي محمد السمسار مشى يسول ويسقسي هادي. المهم جمع خبارات بان ديك الولد ما يصلحش، العائلة ديالو ما هياش، هما ما مزيانينش، هادي ما هادي، ما يصلحش البنت. هادي خلاصه الامر. لانه ما يصلحش ليها، ماشي ديال الزواج، المهم شي تخربيق، المهم ما يصلحوش. ناض قالها لعمو، ناضو قالوها للبنت، هما الوقيته اللي مشاو سولوا هادشي بلا خبر البنت، حتى جاو فاجئوها اش كاين واش كاين واش كاين. الوقيته اللي قالوها للبنت، البنت ما بغاتش والو، طارت معزة، والو طارت معزة، انا هذاك هو مناش نخلق، هذاك هو اللي بغيت، هذاك. المهم البنت متشبته بالولد وربي كبير. من بعد هادشي اللي وقع، ناض باها قال ولد خوه خليها تدبر راسها تعوم في بحرها، بغاتو بغاة، الله يعاون العونات، شغلهم هذاك وعليه. البنت لان كانت عندها علاقة مع الدري، بقات الامور مستمرة، خطبها، بقات هي تقرا في la fac في الجامعة، بقات الامور هذا بحال هكا، عايشه هي مع عمها، وكاين السمسار وخوه، وكاينه مرت عمها. وهو عمها السي محمد كما قلنا عنده جوج عيالات، وحده في المدينة وحده في البادية. هو اكثرية تيعمر في البادية، ما تيعمرش بزاف في المدينة مع المراة اللي عنده معها جوج دراري، تيعمر مع الاخرى. واحد النهار هذاك السمسار طلع تيغوت، قال لهم جبتوا لي الصداع، علاش؟ تناقش هو وخطيبها، ساق الخبار بانه هو اللي قال لهم ما تعطيوهاش ليه وراه مزيانش للزواج وهادي، وسولت عليه وداك الشيء. المهم ناض شي دباز، ناض شي صداع، هادي من هنا هادي من هنا، قال لهم جبتوا لي الصداع، شي نهار يخرج عليا داك هاشم كار، شي نهار قتلني، شي نهار هادي هادي هادي. ما عليناش، دخل باها وعمو، باها هي وبات الدري، مشاو لعند خطيبها. اسيدي شوف دابا ياك خديتي البنت، ياك خطبتيها، ياك هادي، وبعد من السيد الله يسترك، ما تبقى تلقى ليه، ما تبقى تمشي لعندو، ما تبقى هادي، حنا اللي قلنا ليه يسول عليك، وحنا اللي هادي، دابا حنا راه ولينا عائلة وحده، جمعوا طوا هاد الموضوع هذا الله يرضي عليك، هادي هادي. المهم بقات تما صافي، جمعوا طوا هاد الموضوع بحال ما عمر كانت شي حاجة. البنت معروف عليها تتمشي للجامعة في واحد الوقت تتخرج فيه وتترجع واحد الساعة د المكانة، واحد الوقيته اللي تترجع فيها من الجامعة، ديما بحال كتخرج في الصباح وتترجع. واحد النهار خرجت ما رجعتش، تيتسناوها، وصلت المغرب البنت ما رجعتش، ما كايناش، لا حس لا اثر. فين هي البنت؟ تيسقسيو فين هي البنت، فين هي البنت، ما البنت. هذاك السي محمد عمها والمفلس ديال ولده، ماشي السمسار الاخر اللي قلنا مفلس وتيقمر وهادي وهادي، هزوا راسهم نيشان لعند عبد الله، نيشان البادية. السلام عليكم السلام، البنت راه ما جات، البنت راه ما كايناش، هذه فين مشات، هذاك مسخوط الوالدين راه يكون دار لها شي حاجة، هذاك الشمكار، هذا ما هذا. ناضت القيامة، ناضت القيامة على البنت. اش غيديروا؟ هزوا راسهم، وصلات نص الليل رجعوا للمدينة عاوتاني نيشان للدار ديال الخطيب ديالها. دقوا السلام عليكم السلام، فين هي البنت؟ يقولوا ما اش من بنت اسيدي، فين هي بنتنا، اش درتي لبنتنا، فين هي البنت، البنت خرجت ما رجعتش، واش معاكش البنت؟ اودي راه ما معايا بنت انايا، اليوم راه اخر مرة شفتها فيها راه جوج النهار تفرقت انا وياها، فين درتي البنت، ما فين درتي البنت. تزادوا بيناتهم الغوات، الصداع، تشانقوا مع داك المفلس اللي داه ديال ولدو، ديال ولد السي محمد، تشانقوا مع هذا السيد، هذه القيامة غيوصلوا نيشان لعند البوليس. هنا غيبدا الاجرام، وغادي يبدا التحقيق، وغادي يبداو الممارسات، وغادي يبدا التفكير، وغادي يبدا التضليل، وغادي يبداو بزاف ديال الامور. هنايا سولوه هاد البنت اسيدي معيش تخرج، قال لها ودي تخرج ما بقيتها في معاش ترجع، بقيتها في الفلانية، واش عندها شي صحابات؟ ربما ما تكونش. لا سيدي ما تتمشي مع وحده ما عندها صحاباتها ما والو، تتمشي للجامعة وتجي بحالاتها، تتمشي في الصباح وتجي في العشية، ديال وقيتها تمشي وتجي، واش عمر شي حد تلقى ليها؟ واش لا والو سيدي، ما كاين حتى شي حد الا هاد الخطيب، الخطيب ديالها هو اللي علاش اسيدي هو المشكل، هو السبب، هو شنو كاين، هو الخطيب. بقاو شادينهم في ديك الخطيب، ناض القيام على ديك الخطيب، ما عليناش، بداو تيستنطقوه، عرفوا في اخر المطاف بان ديك الخطيب هو اخر واحد شاف هذيك البنت. بقاو بحال هكا اللي توصل لغد ليه الصباح. الصباح المحققين اول حاجة غادي يديروا يمشيو نيشان للجامعة، مشاو للادارة، السلام عليكم السلام، داو السمية، داو هادي، هاد السيدة. تتقرا هنا يا سيدي واش كانت البارح. نتاكدوا لينا، اكدوا لهم بانها كانت البارح حتى الوقيته اللي خرجت وتلاقات مع الخطيب ديالها. هنايا المحققين زيروا الخطيب، قول لينا انت اخر واحد كانت مع البنت، وربما بغات تنتقم، ربما هادي بغيتي تنتقم، ربما هادي فين درتي البنت؟ قول لينا فين اختطفتيها، فين لحتيها، واش قتلتيها، فين درتي البنت؟ ما بغاوش يتفاكوا معاه. هو تيحلف ويعاود، قال لهم والله العظيم الا تفاقيت معاها، جبتها من الجامعة، حطيتها، دخلت بحالتها، نزلت بحالتي. تيقولوا ليه ما يمكنش، هذه ما دخلتش اصلا للدار، ما كايناش في الدار، ها هما عمها وخو ولدها وباها ولاد عمامها كلهم ها هما تيقول لك ما دخلتش للدار هاد البنت. يعني اخر واحد شافها انت، شوف فين درتي البنت، بلا ما تضللنا، بلا ما تقول لنا هذه لا دي لا حب مملوك، قول لنا شنو كاين. ابقاو عليه بالضغوطات، قول لينا انت اخر واحد، انت كان عندك المشكل مع باها، بغيتي تنتقم واش يجوجو. قال لهم كان عندي المشكل مع باها وفاريناه، ما بقى عندي مشكل مع حتى شي واحد، انا البنت تنبغيها وما عنديش علاش نقتلها وما عنديش هادي. وتيحلف ويعاود طالع للجبل والو. انا ديك البنت وصلتها لهم، هما شحال مسؤوليتها، شوفوا فين هي البنت، انا راه ما قصها ما ريتها. تيقولوا ليه ما كاينش، واخا ما شنو دير، راه البنت انت اللي درتي، انت اللي فعلتي، قول لنا الصراحة شنو كاين، بلا ما تسخسخنا ولا ما نسخسخو، قول لنا شنو كاين. هنايا تخدا الامر من النيابة العامة باش يبقى تحت الحراسة النظرية، لانه هو المتهم الوحيد في القضية. الصلاة على النبي، الدق تم، جابوها ليه six doses، ما كاينش تخرشيش. صافي عمروا المحاضر ديال عمها، ديال ولاد عمامها، ديال باها، ديال عمروا ليه المحاضر، ما يزقلش منها واخا ما شنو يكون. هنايا هذاك عمها وولادو وباها نوضوا واحد الضجة كبيرة، نوضوا ضجه، نوضوا السوق اياما، نوضوا على ديك الخطيب، surtout هذاك السمسار عقاري وعنده المعارف وعنده الوجهيات وتعرف المحاميين وتعرف هذه. نوضوا ضجه منه، ما هذا قتل لنا بنتنا، هذا خطف لنا بنتنا. المهم نوضوا عليه واحد الضجة ما ليها مثيل على ديك الخطيب ديالها. كلشي المحاميين يتجاراو، هذه يتجاراو، الكوميساريات، المعارف، التليفونات. المهم ما خلاوش ليه هذاك الخطيب. بقات الامور بحال هكايا الا تدوزوا للمحكمة. طلع المحكمة، طاف من هنايا المحاضر، تبتوا عليه، هو اخر واحد شاف هذه التهمة، ضربوه ب20 عام، ما فيهاش يا مرحمين، ما كاينش تخرجيش، 20 عام مضبوطة. دخل الحبس وهكاك وتيقول لهم انا ما دايرش، انا ما زيت برد والو، راسو قاصح، ممثل صحيح، ما كاينش تخرجيش. بقى بحال هكا جالس السيناف عاوتاني، بقاو عليه. شوف اعترف الله يرضي عليك، قول اش كاين، فين هي البنت، قول لنا فين هي البنت. دابا اللي عطا الله عطاه، بقى من هنا والو، تيقول لهم انا ما شفت ما ريت ما درت ما فعلت ما تركت ما قتلت ما بيني ما بينها. بقاو لصقين ليه هذيك 20 عام، هي ديك، ودخل الحبس وباقي تيقول لهم انا ما دايرش. في السيناف ما زادو ما نقصوا ليه، بقات هذيك 20 عام. بقى تيدوز هو في الحبس ديالو، دازت المدة ديال 4 سنين، 4 سنوات بالتمام والكمال. بقى بحال هكايا، هو تيدوز في الحبس ديالو، هما بقاو عايشين برا، وخا ديك الكيه ديال البنت ما بغاش تشبر عليهم، بقات الامور مستمرة. هذاك السي محمد عمها بات الدراري بجوج وخو عبد الله، قدموا الامانة امانته، توفى، اجا القدر، لله ما اعطى ولله ما اخذ. هنايا دفنوا السي محمد، الله يرحم الجميع، الله يرحم جميع المسلمين. مشاو دوزوا العزو، دازت 3 ايام، دازت المسائل، فضوا الامور. هنايا اول مرة هادي تشوف المراة الاولى مع المراة الثانية، هادي فاش يتلاقاو في الكناسه، قالت القيامة ناضت بيناتهم، هادي طلعت البادية، الاخرى في البادية هبطت للرباط، هبطت المدينة، تتقول عنده الملاك، عنده الدار وعنده المحلات. الاخرى هبطت من المدينة هبطت للعروبيه، تتقول لهم عنده اراضي الفلاحية وعنده البقر وعنده البهايم. المهم ناضت قيامه على الملاكات اللي عنده، بغاو على الورث، بغاو يفرقوا ديك الورث وربي كبير. هنايا سي محمد في العروبية عنده خير الله، ما يتم يتحرك. Par contre في المدينة ما عندوش، عنده هذيك الدار ودوك الكراجات، هادشي اللي عنده. المهم دخلوا الاعيان، دخل عمهم عبد الله، قاد الامور بيناتهم، قادوا جابوا الناس اللي قادوا، هذه ديالك هذه ديالك هذه ديالك هذه ديالك، لان السي محمد عنده الدراري شي 7 دراري ولادي في عروبيه، وعنده جوج دراري السمسار والمفلس في المدينة. المهم بقاو قادوا الامور حتى صفوا الامور بيناتهم، جابوا العدول، قادوا المسائل، فرقوا داكشي اللي يتفرق، طف طف طف. هبطوا للمدينة، بقات عندهم الدار ديال المدينة والكراجات. هذيك الدار نط عليها القيامة، هذيك ما بغاوش، هذيك اللي ساكنة تما واللي كانت المراة الثانية اللي في المدينة، قالت لهم انا ساكنة هنايا وانا عشت هنايا وانا داري. قالوا لها شوف ما كاين لا دارك لا دار سميتو دار ديال الورثة. دابا سالينا ديك السي محمد الله يرحمه اللي كان معيشك هنا. المهم بقاو مني منك مني منك حتى اتفقوا انهم يبيعوها. صافي صافي، هادشي اللي عطا الله، هادي تباع هذيك الدار ومريضنا ما عنده باس. هنايا منين اتفقوا، هذاك السمسار هو اللي جاب الشاري، جاب الشاري هذه من هنا هذه من لهين. المهم تفاهموا، هذه باعوا الدار، الشاري اللي شرا الدار complet، باعوا ليه كلشي، الدار والكراجات، الله يعاوننا ناخذ كلشي. واخا الكراج الاخر اللي كان دار فيه السمسار البيرو ديالو، دار سميتو ال rideau ديالو، دار البيرو، قاد المسائل بحال petite agence moderne هذيك، mais في اخر المطاف راه ديال الورثة كلشي تباع، تباعت هذيك، جا السيد خداها، الله يعاون الله يعاون، كلشي شبر الحياة ديالو، كلشي مشى قضى مصالحو. الاخر راه تيضرب في 20 عام ديال الحبس، هادوك الاخرين واخا باقي دازت 4 سنين الكيه ديال بنتهم باقا ما براتش. هذاك السيد اللي شرا الدار قرروا بانهم هذوك الكراجات لتحت ما باغي هو الكراجات، باغي صافي يبنيها بحال الفوقي بحال التحت، يصلح ويقاد ويبني بحال الدار، ما تبقى فيها لا كراجات لا والو. هي هذيك السيد جاب طاشرون، جاو الخدامة، جاو المسائل هذه، بداو الخدمة، هاي بداو الخدمة، لانهم كاين الساس، كاين الساس مدفون، يعني خصهم يحفروا على الساس ويحفروا داك البيطون يحيدوا، لان ربما داك البيطون ماشي حتى اللي عيان، خصهم يعاودوا بيطون جديد، يقادوا يحفروا المسائل باش يطلعوا الساج من جديد ويفضوا المسائل. داكشي اللي كان، الخدامة بداو خدامين تيقادوا من هنايا، حفر هنا، طلع لهنايا، شوفوا هاد الساس فين كاين، حفر هنا، شوف قلب لهاد الشيء، حيد ليه البيرو ديالو من هنايا، حيد البيطون اللي كان، بداو طف طف. رانا واحد الساعة واحد جوج خدامه مشاو تيقلعوا ديك البيطون ديالو اللي تحت البيرو، بداو تيحفروا تما، تيحفر حفر طاف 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 طاف. واحد الوقيته تيطلعوا ليهم العظومه، والعظومه باينة فيهم ديال بنادم. هذوك الجوج خافوا، خرجوا على يديهم ورجليهم، والعداوة والعداوة، مالكم اش كاين؟ راه لقينا، شوف اش لقينا، عيطوا لمول الدار، جا مول الدار، اشنو كاين، اشنو لقينا، زيد حفر حفر حفر. طلعوا العظومه كبار ديال بنادم، قال لهم زكاو، عيطوا للبوليس. جاو البوليس لمسرح الجريمة، عرفوا الهيكل، عرفوا عظومه ديال الانسان، عرفوا هذه. هنايا اخواني اخواتي الاعزاء، ملي تيكونوا العظومه تيتعرفوا من ديال المراة من ديال الراجل، لان باش يتعرفوا بالعظومه ديال الوسط. بقيت اللي جاو يعني الشرطة العلمية وقادوا العظومة وقادوا دي، عرفوا بان ديك العظومه ديال المراة ماشي ديال الراجل. المهم ملي يعرفوا ديك الشيء، هزوا ديك الشيء داوه. هنا غادي يبدا التحقيق وغادي يبدا البحث. خليونا دابا من العظومه، وخليونا من المراة، وخليونا من الساس، وخليونا من الحفير. ارا نشوفوا البوليس شنو غادي يدير. هنا قالوا لمول الدار وقتاش انت ساكن هنا؟ قال لهم انا شريت الدار، انا ساكن من القيته الفلانية. من عند من شريتي الدار؟ اسيدي شريتها من عند الورثة. عيطوا لنا الورثة، جابوا الورثة، غادي يفرقوهم وغادي يصيفطوا صحاب البادية بحالاتهم. علاش؟ لان صحاب البادية انت جيت من البادية، انت ماشي من المراة اللي كانت ساكنة، لا زيد حيد بحالاتك، انت من البادية زيد بحالاتك، انت كنتي ساكن في البادية سير بحالاتك، زيد تنبغيوكم ونعيطوا لكم. علاش؟ لان هما ما عندهمش الغرض، الناس البادية ما كانوش ساكنين في هاد الدار. راه الناس شكون اللي كان ساكن في هاد الدار؟ انتيا والسمسار والمفلس ديال القمار، انتوما بثلاثة اللي كنتو ساكنين في هاد الدار هادو، والمرحوم الله يرحمه السي محمد باكم. هنا غادي يبدا معاهم التحقيق. هذوك الثلاثة عرفوا بان يعني العظام البشرية تلقات في واحد البلاصة، تلقات تحت البيرو ديال السمسار. السمسار عرفوه بانه عنده الجاه وعنده النفوذ وعنده هذه وعنده هذه وعنده هذه. هذاك عرفوه. مفلس ما قاديش ها القمر وخسر الفلوس وخسر الملايين وغادي وخسر الملاير وعقلو ضايخ ما مسوق حتى شي حاجة، وكاينه امهم. هنايا بداو معاهم واحد الخطة ذكية داروا البوليس. منين عرفوا بان العظام البشرية في البلاصة فين تلقات، وعرفوا بان البيرو ديال هذاك السمسار اللي كان تما وهادي، بداو تيسولوا شكون اللي كان تما. قالت لهم الام كان ولدي هو اللي خدام تما عنده البيرو ديالو. سولوا البوهالي المفلس شكون اللي كان تما، قال لهم خويا. سولوا السمسار شكون اللي كان تما، قال لهم انا. اتاكدوا بان السمسار هو اللي كان خدام تما، هو اللي عنده البيرو تما. امو وخوه قال لهم تسناو نتوما نجي، اجي انت البيرو يا سيدي، انت اللي صاوبتي ديك المحل وانت اللي قديتيه وانت اللي صاوبتي المسائل يا سيدي. شكون اللي صاوبوا معاك؟ صاوبوا معايا المعلم فلاني والمعلم فلاني والمعلم فلاني. كنتي معاهم؟ لا سيدي ما كنتش معاهم، بقيت اللي كانوا تيصاوبوا ما كنتش معاهم. واخا تسنى انت هنايا، اجيبوا لنا المعلميه، جيبوا لنا فلان وفلان وفلان. وقيت اللي عيطوا الخدامة باش يستجوبوهم ويحققوا معاهم، هو خرجوه برا، جلس انت في هذا البيرو الاخر وخلينا مع هذا. سولوهم، شوف الاسئلة اللي يسولوهم كيفاش دايرة. قال لهم شوف وقيت اللي خدمتو مع هاد السيد هذا في ديك البلاصة الفلانية وفي هادي وفي هادي، واش قولوا لنا كيفاش لقيتو ديك البلاصة، كيفاش دايرة، كيفاش عامله، شرحوا لينا نتوما اللي معلمين، شرحوا لينا حنا ما فاهمينش. قال لهم ودي لقيناها déjà حافرها ورادمها بالتراب، ولقيت اللي جينا قال لنا خدموا عليها التراب بحال هكا، الصو ديروا البيطون على التراب، ما تحفروا ما حتى شي حاجة. هو قال لكم هادشي يا سيدي، قال لكم كان معاكم ولا ما كانش معاكم؟ لا سيدي كان واقف علينا، كان معانا، هو اللي تيقول لنا الذي ما تقيسوهاش، لا هنايا قادو، هنا دصو، هنايا سربيو، هنايا ديروا، هنا فعلوا، تركوا هنا، كان معانا سيدي. هنايا قالوا لهم الله يجازيكم بخير، تقدروا تمشيو دابا، الا احتاجيناكم نعاودوا نعيطوا لكم. دخلوه، شوف فلان انت تتكذب علينا، قلتي لنا وقلتي لنا، سولنا خدامه قال لك انت لقيتي اللي جاو لقاوك déjà حافر ورادم التراب، وقلتي لهم واقف عليهم، وقلتي لهم دصوا على التراب هذا، انت اللي دافن هذيك الجثة تما كاين. دابا الله يرضي عليك، الله يجازيك بخير، الله يعاوننا يعاونك، قول لينا اشنو كاين، واش تتعاون معنا ولا ما غاديش تتعاون معنا؟ صلات على النبي راه ما عندك فين تزيد لها لا الدق تم. هنا من بعد الاذن ديال النيابة العامة عيطوا الوالدين ديال البنت، لان déjà كانت عندهم déclaration ديال اختفاء وغياب ضد مجهول اللي كانت عندهم، اللي كانوا دايرينها، وكانت هي يعني مسكينه البنت الله يرحمها، هي اللي كانت يعني في الموضوع الشكاية بانها مختفيه وهادي وهادي وهادي، لان عيطوا لباها هنا قالوا ليه يقدر القضية فيها جديد، لان السيد القضية ديال الاختفاء اللي عندك ديال البنت فيها السيد مشى ب20 عام راه تيدوز في الحبس، ولكن راه يقدر يكون مستجد جديد، اشنو طرا شنو طرا شنو طرا. هنايا الوقيته اللي حاصروا لي السمسار، حاصروه وضغطوا عليه وهادي، قالوا لي جبنا، ومنين جابوا يعني الخدامة وشهدوا في وجهه قالوا ليه بان انت اللي قلت لنا ما تحفروش، خليها التراب هكا وديروا البيطون عليه وهادي. المهم تبتوا عليه القضية. هنايا غادي يعاود اشنو غادي يقول، هنايا شنو غادي يعاود لهم؟ غادي يقول لهم هذيك البنت اللي كانت مربيه عندنا، اللي كان تيقول هو بان بحال ختنا وجابها لنا عمنا وتعيشت معنا وداك الشيء وقرات معنا، واللي ما بغاش ليها تزوج وهادي وهادي وهادي، كيف ما عرفتوا في البداية ديال القصة كاملة، بانه هو كان تيبغيها لدرجة انه مشى لعندها وتقدم لها وقال لها هادي، وهي ما بغاتش ليه، بغات الدري الاخر، بغات الخطيب ديالها. هو منين ما بغاتش ليه انتقم، صلاة على النبي، هذه هي القصة. منين ما بغاتش ليه انتقم. كيفاش دار؟ هو هذاك النهار جالس في الكراج، هو شنو مولف هو تيكون مثلا تيجيب شي صخرة هازه في يديه، تيوقفها في الباب لتحت، تيخرج من الكراج تيوقف في الباب، تيعيط لهم تتهبط هي ولا خوه، تيعطيهم الصخرة تيطلعوا. هي ديك النهار الخطيب ديالها وصلها للحومه، هي وصلت قال لها اجي فلانه دخلي عندي كراج كاين واحد الصخرة وصلها. هي الاخر مشى بحالاتو، هو دخلت عنده للكراج على اساس انها تطلع الصخرة اللي جايب السمسار، تما شدها خنقها نزلها، هبط ال rideau، ادفنها. لان ما كاين حتى شي واحد، با راه في البادية، خو راه ما عرفت فين مفلس، راه في خارج او قضى الغرض. هنايا اعترف اعتراف كامل شنو طرا وشنو وقع. يعني شوف، انسان سبحان الله العظيم، هذا اللي كان سمسار وقال لك عندي المعارف وعندي الوجوه وعندي انا قيمتي في البلاد وفي المدينة وكاز البراس وهذه، وكان تيقول لعمو لا ما تزوجيهاش، لا ما تزوجوش الاخر، هذا كيسلقوط، هذا كيشمكار، هذا كيفاعل، هذا كيتار. هو شوف شنو ناوي، شنو دار، وشنو فعل، وشنو ترك. هنا باش قلت لكم في الاول ديال القصة بانه واحد السيد تيدير 20 عام في الحبس وعيطوا ليه النقد، لان هذاك ما دارش لا بيديه لا برجليه ودوز فيها 4 سنين. ولكن الروح عزيزه عند الله كما تنقولوا ديما اخواني اخواتي المتتبعات والمتتبعين الكرام، الروح عزيزه عند الله، واخا داز عليها 4 سنين mais بغى لي الله تبين الحقيقة وكيفاش بانت وكيفاش فكرت وكيفاش طلعت وكيفاش هادي وكيفاش هادي. شوف على جريمة وشوف على مصيبة دار هذا المسخوط ديال هذا السمسار هذا. هنا من يعيطوا لي النقد، عيطوا لي لان فتحوا dossier من جديد، فتحوا المسائل من جديدة. الاخر حكموا عليه بالمؤبد لانه عنده القتل العمد مع سبق اصرار والترصد واخفاء المعالم الجريمة والاختطاف والاختفاء. مهم dossier صحيح. الاخر مسكين حكموا عليه ببراءه. هذيك 4 سنين اللي داز شنو شكل فيها، شنو طرا فيها، الله اعلم. المهم خرج براءه مع راسو. هنايا عاد عبد الله عرف ولد خوه اشنو تيسوى. هنا اللي كنا اللي عنده شي بنت يرد بالو، الله يرضي عليكم، الله يجازيكم بخير. بنادم يدير الاحتياطات ديالو ويرد بالو، واخا في العائلة واخا في الاسرة، واخا تكون مشات تقرا هنا ولا مشات تقرا هنا. راه déjà درت واحد الجريمة كانت وقعت بحال هكا، البنت اللي جات من البادية باش تقرا وهذه. المهم بنادم في جميع الاحوال يرد البال ديالو. شكرا جزيلا بزاف على الدعم ديالكم وعلى ال support ديالكم. الناس ديال الجالية شكرا جزيلا لكم على الدعم ديالكم وعلى الميساجات الزوينة في الخاص اللي تتصلوا بيا في الواتساب في هذه. شكرا جزيلا كاملين الناس ديال فرنسا، ديال l'Espagne، ديال ايطالي، ديال هولندا، الولايات المتحدة الامريكية، كندا، شكرا كاملين، شكرا جزيلا لكم. مزيد من الدعم ومزيد من الاشتراك وبارطاجيو، الله يجازيكم بخير. شكرا جزيلا لكم والى اللقاء في الحلقة الجاية ان شاء الله الرحمن الرحيم.